Bonjour mes amis, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قناة أجي تقرأ وتقري يسعدها أن تقدم لكم في إطار سلسلة الدروس المقدمة باللغة الفرنسية درسا جديدا تحت عنوان استعمالات لو فيرب avoir و لو فيرب être، لما يكتسيه هذا الدرس من أهمية قصوى نظرا لأن جميع العبارات باللغة الفرنسية يتم فيها توظيف لو فيرب avoir و لو فيرب être في التواصل الشفوي والتواصل الكتابي. تابعونا إلى آخر الفيديو. إذن متى يستعمل être أو avoir في اللغة الفرنسية؟ Chers amis, أول شيء يجب معرفته في اللغة الفرنسية هو أن être أو avoir لهما استعمالين ووظيفتين رئيسيتين، فإما أن يكونان un verbe بمعنى فعل. ما معنى فعل؟ أن يكون فعلا رئيسيا في الجملة. فمثلا عندما نقول j'ai peur، peur هو الخوف، هو اسم الخوف. j'ai هو avoir، والفعل avoir مصرف في المضارع في البريزون، ما يسمى بالبريزون. j'ai peur. إذن المعنى معنى لو فيرب في هذه الجملة ينتابني خوف، ينتابني خوف. في الجملة الثانية tu es heureux، tu es heureux، heureux هو ترجمتها سعيد. tu es heureux، ما هو الفعل الرئيسي في هذه الجملة؟ هو être. إذن هنا جاء être فعل رئيسي في الجملة. tu es heureux، أنت سعيد. ولكن هناك اختلاف في اللغة العربية مع اللغة الفرنسية، لأن في اللغة الفرنسية لا نستعمل ضروري من استعمال الفعل être. لا نقول أنت سعيد كما نقول في اللغة العربية. في اللغة العربية نقول أنت سعيد. في اللغة الفرنسية إذا أردنا الترجمة الحرفية وكأننا نقول أنت تكون سعيدا. إذن أنت تكون سعيدا، في اللغة العربية نقول أنت سعيد. إذن هنا المعنى être كأننا نقول أنت تكون، هو فعل الكينونة. إذن فعل avoir له المعنى أملك، وكأننا نقول أنا أملك خوفا بمعنى أن ينتابني خوف، ينتابني خوف. tu es heureux، أنت تكون سعيدا. إذن هنا الفعل الرئيسي في هذه الجملة avoir و être. بينما الاستعمال الثاني لêtre أو avoir يأتي على شكل un auxiliaire. إذن un auxiliaire باللغة العربية مساعد. لماذا يسمى un auxiliaire أو المساعد؟ لأن être و avoir ليست بأفعال رئيسية في الجملة، بينما هي فقط مساعدة. لماذا مساعدة؟ لأنها تساعدنا في تصريف الأفعال في الأزمنة المركبة، ولا يمكن أن نترجمها بشكل منعزل. إذن عندما نقول nous avons parlé، إذن nous avons parlé نحن تحدثنا. إذن نحن تحدثنا. إذن ما هو الفعل الرئيسي في nous avons parlé؟ هو le verbe parler، تحدث. واستعملنا avoir هنا فقط ليساعدنا على تصريف الفعل parler في الماضي المركب. ويجب الإشارة إلى أن الماضي المركب في اللغة الفرنسية هو الماضي البسيط في اللغة العربية، لأن تحدث هي ماضي بسيط، بينما الماضي المركب في اللغة العربية هو كان يتحدث، هذا هو الماضي المركب. إذن هناك مشكل كبير في الترجمة. لا يمكن أن نقول أن الماضي المركب في اللغة الفرنسية هو الماضي المركب في اللغة العربية. إذن هناك تقاطع. إذن الماضي المركب في اللغة العربية هو الماضي البسيط في اللغة الفرنسية، والعكس صحيح. إذا عندما نقول ils sont allés، ما هو الفعل الرئيسي هنا؟ هو le verbe aller، ذهب. وما هو دوره هنا؟ être ليس فعل، وإنما فقط مساعد، لأنه يساعدنا فقط على تصريف لو فيرب aller، ذهب، في الماضي
المركب سمي مركب لأنه يتركب من كلمتين ليس بسيط. إسونتالي. إذا لابد، إذا باختصار être ou avoir له استعمالين رئيسيين، إما أن يكون فعلا رئيسيا في الجملة. عندما يكون فعلا رئيسيا في الجملة فإن المعنى الذي يأخذه لو فيرب avoir هو الملكية. j'ai un stylo أنا أملك قلما. j'ai peur أنا أملك خوفا بمعنى ينتابني خوف. عندما يكون être معناه في اللغة الفرنسية être يعني أنه الكينونة، أنا أكون أنت تكون. لا يمكن ترجمتها بهذه الترجمة الحرفية في اللغة العربية لأننا نستغني عن الفعل. إذا يمكن أن نقول الترجمة الحرفية لو فيرب être في الفرنسية هو الخبر. هو الخبر، يأتي دائما خبرا. عندما نقول tu es heureux إذا heureux أنت سعيد، إذا سعيد هو خبر في اللغة العربية. إذا سوف نتطرق للحالة الأولى عندما يكون être أو avoir est un verbe. عندما يكون être أو avoir فعل. إذا متى نستعمل être أو avoir؟ devant les adjectifs et les noms d'identité. يعني أمام النعت. les adjectifs يعني النعوت، وأمام النعوت عندما نقول نعوت مثلا heureux سعيد، par exemple content فرح مسرور، par exemple malade مريض. إذا نستعمل être. ثم أمام لي نون ديدونتيتي يعني أسماء الهوية لتحديد الهوية، كمثلا أن نقول je suis un professeur. un professeur هو اسم لتحديد الهوية، من أكون؟ أنا أستاذ. إذا هنا أسماء الهوية أو لا ديتيرميناسيون يسمى بلي نون ديدونتيتي أو بيان لي نون دو ديتيرميناسيون ديال تحديد الهوية. إذا هنا عندما يتحقق أحد هذه الشروط فإننا نستعمل طبعا on emploie être. نستعمل être. في الحالة عندما يكون الفعل أمام un nom abstrait يعني اسم مجرد غير مادي عبارة عن فكرة أو إحساس، مثلا لا peur الخوف. الخوف هو اسم مجرد عبارة عن فكرة، عبارة عن إحساس. هنا نستعمل طبعا on emploie avoir يعني نستعمل الفعل avoir. جيد. إذا لدينا je espace heureux ou bien heureuse. أنا فراغ heureux سعيد heureuse سعيدة. ماذا أستعمل؟ être ou avoir. إذا هنا يجب أن ننظر إلى الكلمة التي تأتي بعد لو فيرب، بعد الفعل heureux أو heureuse. ما هي طبيعة هذه الكلمة؟ c'est un adjectif هو نعت. إذا ماذا قلنا؟ دائما أمام les adjectifs on doit employer le verbe être. إذا نستعمل le verbe être. إذا ماذا نقول؟ نقول je suis heureux أو je suis heureuse. أنا سعيد أو أنا سعيدة. وهنا heureux ستكون خبرا في العربية، هي خبر. إذا يأتي un adjectif attribut كيتسمى أو يسمى الخبر، لأن الادجكتيف لدينا نوعان، إبيتيت ما يسمى بالنعت الحقيقي، والادجكتيف اتريبي ما يسمى بالخبر. في الجملة الثانية لدينا سليم اسباس مالاد. سليم فراغ مالاد مريض. ما هي طبيعة هذه الكلمة؟ مالاد est un adjectif. إذا أمام les adjectifs أمام النعوت دائما نستعمل le verbe être. donc ماذا نقول؟ سليم et malade. في الجملة الثالثة nous espace peur يعني نحن فراغ peur الخوف. إذا peur هل هي adjectif؟ إذا ليست بadjectif، إذا وليست باسم للهوية. إذا ماذا نستعمل هنا؟ هو c'est un nom abstrait يعني اسم مجرد، ليس اسم يعني ليس لديه جسم، ليس لديه انتشاب يعني لا يمكن أن نلمسه إلى غير ذلك، وعبارة عن فكرة، عبارة عن إحساس. إذا ماذا نستعمل le verbe avoir. نقول nous avons peur. c'est un nom abstrait donc نقول nous avons peur. إذا nous avons peur وكأننا نقول نحن نمتلك خوفا،
بداخلنا خوف، نمتلك بداخلنا خوف. إذا avoir له معنى أمتلك. هنا إذا أردنا الترجمة الصحيحة باللغة العربية نقول ينتابنا خوف. إذا في الجملة الأخرى elles هن espace فراغ faim جوع. إذا ننظر إلى كلمة faim. إذا أولا هو اسم لا faim. إذا هذا الاسم هو اسم abstrait. أنه abstrait بمعنى يعني اسم مجرد، هو عبارة عن فكرة، عبارة عن إحساس الجوع، ليس ان adjectif، ليس بنعت، وفي نفس الوقت ليس لتحديد الهوية، ليس اسم لتحديد الهوية. إذا لا يمكن أن نقول من هن الخوف أو هن الجوع. إذا ليس لتحديد الهوية، وفي نفس الوقت ليس هو ان adjectif نعت. وبالتالي هنا سوف نستعمل le verbe avoir، نقول ils ont faim. في الجملة الأخيرة لدينا nous espace des êtres humains، نحن فراغ des êtres humains بشر. إذا بشر ننظر إلى هذه الكلمة des êtres humains، ليست هي adjectif، ليست بنات، ولكن هي c'est un nom d'identité، هو اسم لتحديد الهوية. من نحن des êtres humains، نحن بشر. إذا ماذا نستعمل هنا؟ نستعمل le verbe être. donc qu'est-ce qu'on dit؟ nous sommes des êtres humains. لدينا الجدول التالي فيه خانتين. الخانة الأولى avoir les noms abstraits. avoir يستعمل مع الأسماء المجردة أو الأفكار. être يستعمل مع النعوت ومع أسماء الهوية. إذن سوف نبرهن أو نعلل لماذا استعمل le verbe être ولماذا استعمل le verbe avoir. لدينا الجملة الأولى avoir peur. إذا لماذا استعملنا هنا avoir peur؟ لأن peur الخوف، لا peur هو اسم مجرد عبارة عن فكرة. إذا وكأننا نقول ينتابنا خوف، نملك خوف. j'ai peur ينتابني خوف، هو اسم مجرد وليس بنعت. نفس الشيء avoir faim. إذا ماذا نقول؟ لا faim هو اسم وليست نعت، وبالتالي نستعمل avoir. نفس الشيء avoir soif. لا soif هو العطش، وبالتالي عبارة عن اسم مجرد، عبارة عن إحساس، إذا نستعمل avoir. ثم avoir froid. البرد ليس هو اسم مجرد، ليس بنعت. le froid. إذا هذه كلها أسماء، la peur، la faim، la soif et le froid كلها أسماء مجردة، وبالتالي نستعمل avoir. في حين في الخانة الثانية être peureux. لماذا استعملنا être؟ لأن peureux هو نعت، هو خائف. peureux الذي يخاف كثيرا، خواف. إذا هو un adjectif، هو نعت، وبالتالي نستعمل être. ثم لدينا être satisfait، هو راضٍ. إذا هو راضٍ هو نعت، نستعمل être. ثم لدينا être un professeur هو اسم لتحديد الهوية. من أكون أستاذ. je suis un professeur. إذن هو c'est un nom d'identité، هو اسم لتحديد الهوية، وبالتالي نستعمل être. ثم أخيرا être menteur هو كاذب أو كذاب. إذن هو adjectif، إذن نستعمل être.